انا كل شي شفت بحياتي، بس مال الحكم ينضرب بالساحة هاي ما شفت، بس بدور العراقي. زين هذا المشجع منين جاب الطابوقي؟ منين طببها؟ امن الملاعب وين؟ وين التفتيش؟ الشغب وين؟ ادري ذاك اليوم تصوير ما خلونا نصور. زين هذا منين جاب الطابوقه وطق الحكم؟ شنو ذنبي؟ هم عنده عائلة هذه. زين انت شي مرته شنو مثلا؟ شنو كض اخوك؟ لا هي من الساعة صارت الله وكيلكم ومباراة دهوك وكربلاء كض اخوك لا تي، قام طقه وطيح طقه وطيح، شنو سالفتك؟ هي ترى كلها كرة قدم واحنا حبايب، يعني شنو ادري منين دهوك منين وكربلاء منين، هم اثنيناتهم عراقيين. انشحنت المباراة، انشحنت وطلعت خارج يعني اطار المباريات، وان شاء الله ياخذ جزاءه العادل او تنحل بالعشاير. بوس عمك بوس خالك، شو تسوي؟ والله شنو هالمقروط خطي هذا طقوك ومو. ان شاء الله عاد نقول الامن والشغب ياخذون حق هذا المقرود الطاحه. وشنو رايكم يا انتم الدوري العراقي وهذا الحكم اللي انكسر؟